الأصدقاء ديالي كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. عدنا إليكم من جديد وبفيديو جديد. الأصدقاء ديالي من بعد ما عاد الدوري الألماني الدوري البرتغالي يعود، وعدنا إليكم إن شاء الله بالتحركات ديال عادل تعرابت. عادل تعرابت اليوم قدم مباراة رائعة جدا بالشهادة ديال المذيع ديال المباراة، مع كامل الأسف الفريق ديالو خرج متعادل بصفر مقابل صفر. ولكن اهم حاجه هي عادل تعرابت من بعد ما 3 شهور ما لعب حتى شي ماتش واليوم يقدم مستوى بهذه الطريقه، شي حاجه اللي هي مزيانه بزاف. المهم الاصدقاء ديالي غادي نخليكم ان شاء الله مع التحركات ديال عادل تعرابت، وعطيونا الاراء ديالكم من خلال التعليقات وشجعونا بلايك. خليكم مع الفيديو باش ما نطولش عليكم ونتلاقاو في لافيت. اصدقاء ديالي كنتمنى تكونوا استمتعتوا معنا بالتحركات ديال عادل تعرابت، كنتمنى تشجعونا بلايك وتعطيونا الاراء ديالكم من خلال التعليقات، ما تبخلوش علينا بالتعليقات راني كنتسناو كيف ديما. المهم نقول لكم هو تهلاو لي فراسكم بزاف، وكنتمنى ان شاء الله نتشوفوا في شي فيديو ما احسن من هذا. كيف العاده كان معكم خوكم انور برو، شعارنا كيف ديما هو لايك. السلام عليكم.